السلام عليكم مسيو فوزي زلمان، واش راك؟ ça va؟ معك امين commercial من فيات باتنا. مرحبا بك، واش راك؟ ça va؟ الحمد لله. مسيو، عيطت لك اليوم باه ندير معاك rendez-vous على la livraison ان شاء الله، باه نديرو la livraison تاع ال véhicule تاعك. وقتاه تقدر تجينا ان شاء الله؟ est-ce que راك libre غدوه ان شاء الله؟ oui، ساعتين ان شاء الله تساعدك؟ d'accord، خلاص، OK monsieur. donc غدوه ان شاء الله على الساعتين انا نستناوك هنا باه نديرو لك la livraison. مرحبا بك مسيو، مرحبا بك، تفضل، طوموبيلتك هي واجدة. الله يسلمك. تفضل. مرحبا بك، شكرا. يعني هذا اليوم يعني سعيد عليا، جيت واستلمت السيارة تاعي. نشكر ال groupe بن فليس موتور، لأنه كانوا في الوعد تاعهم، كيما هضروا لي كيما استلمت السيارة تاعي. en plus سيارة ما شاء الله، أنا ما شاء الله خيرتها على قناعة، خيرتها على قناعة parce que فيها toutes les options و plus la sécurité. c'est une voiture اللي مليحة ما شاء الله، يعني ما شاء الله. انت طولت باش ديك السيارة؟ لا لا، ما طولتش. جيت le jour وين جيت فيه لهنايا عند بن فليس موتور، قالوا لي تسلك premier versement و dans 20 jours نعيطوا لك تعاود تسلك la totalité. eh ben كيما قالوا لي كيما ذاك، سلكت la première tranche، dans 20 jours عيطوا لي سلكت la totalité. وين نشكر aussi بن فليس موتور، وين كي داروا la remise عاودوا عيطوا لي وزادوا داروني مع استفدت من la remise. واليوم راني جيت في الموعد وراني استلمت السيارة تاعي وراني الحمد لله. السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم قمنا بتسليم اول سيارة فيات 500 هنا في عند الوكيل بن فليس موتورز في باتنا، اللي هي سيارة 500. هذا هو اول client تاعنا تليفر ان شاء الله، من عدد يبلغ حوالي 31 سيارة اللي راح يتليفراو حاليا. ان شاء الله البقية راح يكونوا في الايام القادمة ان شاء الله. بارك الله فيكم. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.